عقوبة تارك صلاة الفجر 5 عقوبات. العقوبة الأولى: إن الذي لا يصلي صلاة الفجر يستهزئ به الشيطان ويسخر منه. العقوبة الثانية: إن الذي لا يصلي الفجر يضرب عليه الكسل طوال يومه ويحس بضيق في صدره لا يدري ما سببه. العقوبة الثالثة: كسر الرأس في القبر والعياذ بالله. العقوبة الرابعة: الويل والعذاب يوم القيامة. قال الله تعالى: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. العقوبة الخامسة وهي أشد العقوبات: الحرمان من النظر إلى وجه الله تبارك وتعالى. تارك صلاة الفجر قد يحرم من النظر إلى وجه الله تبارك وتعالى.